في حصاد الليلة سينضم معنا مباشرة خبير المياه والبيئة السيد حسن جعجع، وأيضا المختص في إدارة الموارد المائية السيد سامح المقدادي. أهلا بكما في اليوم العالمي للتصحر. تضرب العراق أزمة جفاف غير مسبوقة، تضرب العراق عاصفة رملية هي العاشرة تشهد لي الآن وأنا أتحدث عن حجم المشكلة التي نحن بها. تحذير جديد للأمم المتحدة يضع العراق خامس أكثر دولة متضررة من التصحر، يؤشر أولا سوء الإدارة المائية، ثانيا غياب الاستصلاح الزراعي، ثالثا حالة عدم اليقين السياسي أشرها تقرير الأمم المتحدة. سيد حسن، هل من أحد يدرك حجم الكارثة؟ للأسف الشديد يا سيدتي، بالعراق وبغير العراق التصرف تجاه البيئة وتجاه المياه عم بيكون وكأنه نحن الجيل الأخير الذي سيحيا على هذه الكرة الأرضية. القوى الصناعية الكبيرة يلي عم تستعمل النفط والفحم الحجري عم بيكون لها تأثير سلبي جدا على المناخ العالمي. الآن ما فينا نفصل أي بلد عن تأثيره السلبي أو الإيجابي عن أي بلد آخر على مستوى الكرة الأرضية. فالاحتباس الحراري عم بيأثر على الجميع، موضوع زيادة الكربون دايوكسيد، موضوع زيادة الاحترار، ارتفاع درجات الحرارة، موضوع التصحر على مستوى الكرة الأرضية مذهل جدا. بالمناسبة الكرة الأرضية عم تخسر سنويا 10 مليون هكتار من الأراضي الزراعية ككرة أرضية. نسبة التصحر والتدهور على مستوى التربة سرعته بين 30 و 35 ضعف عما كان التدهور سابقا. فنقوص الخطر يعني عم بيطال الحياة على مستوى الكوكب. المسألة ما بتتناول القطر العراقي فقط، يعني مسألة عالمية ومسألة كمان إقليمية.